مرحبا خويا. مرحبا خويا، نتعرف عليك. محمد علي. محمد علي، اللي فهمته منك ظروف خاصة خلتك تخرج من داركم. هاي مرت بابا خرجتني، مرت بابا قالت لي ما برا اخدم على روحك ودي وبرا ربي معاك. قالت لك برا اخدم. هاي. وانت شبيك ما تخدمش؟ مشيت لوجت على خدم ما لقيتش، نمشي نسرق ونمشي نخطف ونمشي. انت فين تسكن بالضبط؟ هاني بيت مزيز. قبل ما تخرجك مرت بوك فين كنت تسكن؟ قبل ما عند ما امي الله يرحمها. يرحمها. جيت مرت بابا قالت لي سسري ما عادش ساعدني؟ ما عادش ساعد. قداش عندك اليوم في الشارع؟ عندي شهر ويش هنا. فين تعيش؟ في الخرب حاشيك. وبالساهل جاتك انك c'est bon قالت لك برا اخرج من الدار، خرجت وجيت للشارع؟ ايه. تحس روحك انت مقصرة؟ مقصر والله، حس بروحي مقصر. علاش ما تخدمش؟ ما لقيتش، ما لقيتش. حاسه صعيبة الدنيا. انا شنو نقول لك تو، انت في مجاز الباب خطوتين قراب. انك تقعد غادي حتى ولو الظروف صعيبة وحتى ولو خرجتك وطردتك مرت بوك، اما انك تقعد غادي خير بألف مرة من انك تجي لتونس العاصمة وتبيت في الشارع وفي الخرب. صحيح، قلت لها نرجع معاك وقالت لي لا. قالت لي لا. خواتك اخرين عندك؟ خواتي معرسي بنات، ومش نطلقهم مع رجالهم على جالي انا ما تجيش. قداش عندك من اخت؟ عندي 4 بنات. 4 بنات، حتى واحدة فيهم ما قالت لك يجي معايا؟ عندهم ب espace نجم تعيش معاهم ولا؟ لا. ما كتب. فاش جيت تلوج في الشارع؟ لوج على خدم على روحي. ملي جيت تو عندك قداش من نهار؟ عندي شهر ويش. انت قلت لي شهر ولا 15 يوم تو؟ شهر ويش. شهر ويش عايش في الشارع؟ هاي. كيفاش تاكل؟ والله ود حليل الله يرحمه دي جاب لي فطور وقال لي يا ربي معاك. امك متوفيه عندها سنين؟ اي. كيف معناها العيشة بعدها صعبت عليك تقول انت؟ صعبت علي. صعبت علي. ما تشوفش روحك انت مقصر، كنت تنجم تخدم اي حاجة في مجاز الباب؟ نلقى خدمة والله نخدم، والله نرجع نخدم، ما لقيتش. في الشهر واش اللي جيتهم لتونس وتلوج في خدمة، لقيتش خدمة، فما شكون خدمك؟ حتى واحد، حتى واحد يريني يقول لي، يقولوا لي تبات في الشارع في الكياسات ما عندكش، يضحكوا علي ويبكوا. خواتك ما سالوش عليك؟ ما سالوش علي. هل انت خممتي تتواصل معاهم ولا؟ اي وصل معاهم. طلبتهم معناها؟ اي. اش قالوا لك؟ قالوا لي لا. ما تجيش. ما تجيش. قبل كي كانت امك حيه كانت هكا الدنيا، كنت نجم تخرج من الدار؟ نخرج، ما نخرجش، نقعد في الدار. ما تنساش نسالك، قداش عمرك اليوم؟ 44. قلت 44 عام اللي استنتجتوا اللي انت ما سنست ما تخدمش. هذيك اشكالية كبيرة. اشكالية. ما لقيتش. كلمة ما لقيتش سهلة راه. والله ما لقيتها، انا نهام النهار كامل نلوج. ما لقيتش. شنو الخدمة موجودة في مجاز الباب؟ مجاز الباب الفلاحة راضي. قلت لهم نخدم معاكم قالوا لي لا. علاش؟ قالوا لي لا، أما بايك ما يحبش، بايك ما يحبش. علاش بايك ما يحبش؟ بايك ما يحبش، بايك ما يحبش. ما يحبكش تخدم بوك؟ هاي. علاش؟ قلت له خليني نخدم يا بابا، يهديك الله يا بابا خليني نخدم مع روحي. شكون مش يعطيني وقتها أنت تكبر المتمطل قدر، شكون مش يعاوني أنا؟ شنو عامل في ماكلتك؟ ها؟ شنو عامل في ماكلتك؟ ماكلتي والله العباد حنوا علي اليوم نهارات هذم والله. باش نكون قاسية معاك شوية. انه تقولي حنوا عليا. صعيبة برشا راجل يمد يده راهو. ما نطلبش، ما نطلبش. حنوا علي هم العباد وحدهم، انا ما نطلب. هاي انا ما نطلبش. ما تحلمش انك تعمل عائلة؟ لا. ما حتى الحلمة لا. وانت متعدي تو فاش لوج؟ لوج على خدم على روحي، لوج على خدم على روحي. شنو تنصح الشباب اللي في مجاز الباب غادي باش ما يغلطوش الغلط اللي عملتهم انت؟ غلطت ما ضيعني بابا، ضيعني اخواتي، ضيعوني كل شيء. كيفاش ضيعوك؟ قلت لاخواتي خليني نخدم على الفلاحة، خليني نخدم في الفلاحة يا رحمة والديكم، خليني نخدم في الفلاحة خيلي. لا انا خاطر ما نجمش نسمعك انت، نسمعك هكا هو وتقول لي بوك معناها مشى وصل الناس في الفلاحة غادي باش انت ما تخدمش، بلكي انت خايب صعيب مع باباك. انا مانيش صعيب بابا، عمر ما وجع بابا، عمر وجع امي، وعمر ما وجع اخواتي. مرت بابا نقدرها كيف امي. هي ما حكرتش. ما هي ما حكرتش، وجعش، هاو حق ناخذ عند ربي، حسب الله وكريم. تحس الدنيا لعب دارت بيك ودنيا صعبت معاك. شنو تتمنى انت اليوم؟ يحلها ربي. يحلها ربي. يحلها ربي، يحلها ربي. عندك تليفون؟ لا. ملا كيفاش تتواصل مع دارك؟ كيفاش تتواصل مع دارك؟ دانا نقول لهم نمشي ناخذ لواش، ويقولوا لي لا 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 ما ترجع ليش. ما يحبوكش ترجع؟ عملت لهم مشاكل قبل ولا؟ لا عمري ما نعمل مشاكل، عاقل حتى يروح يروح. انا نحب نفهم حاجة، انت في مجاز الباب على الاقل كي تضيع يعرفوك غادي، شنو يدور في مخك يخليك جاي لتونس؟ انت مش باش تلقاها سهلة لنا. ان شاء الله ربي يسهل ورجعونا هنا ودانا ان شاء الله يا رب. يرجعوك؟ شكون شي يرجع؟ ممكن كي توجه message لمرت بوك تقول لها راني ما عادش باش نعمل الاخطاء اللي عملتها من قبل. نعمل الاخطاء قبل والسلام عليكم. تنجم ترجع وتنجم تدير. نرجع. صلح من روحك. هاي. خاطر انا حسيتك ما تخدمش انت. ما نخدمش. سنست من انت صغير ما تخدمش. صحيح. شنو تقول؟ حسب الله وكريم، حسب الله وكريم. هو يقال حسبنا الله ونعم الكريم ونعم بالله. ونعم بالله. بس روحك تظلمت؟ ظلمت برشا، قلبي معبي، نحبش نفرغه، قلبي معبي الاخر ما نحبش نفرغه، قلبي معبي الاخر ما نحبش نفرغه حتى واحد. والله صارت لك حاجات خايبة في حياتك؟ حياتي صارت لي كل شيء خايبة، كل شيء. ربي يفرج عليك. عايش. انا انت حبيت تتكلم اعطيتك الميكرو لكن بعد ما تكلمتش برشا. ها كلمت. ربي يفرج عليك. عايشك.